السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. اليوم رح نشرح مع بعض بروتوكول ال SBMI الخاص بمعالجات كوالكوم الحديثة وطريقة فحصها على أداة أمير تول، ولكن سوف أستعرض معكم فيديو لفني بين قوسين من الذباب الإلكتروني. هو فني لا يفهم بمجال الصيانة، هو ناقل لمعلومة، يده ماهرة بالرفع والتركيب. اشترى أداة أمير تول فقام بعمل فيديوهات تضليلية للأداة. نحن إن شاء الله سوف نرد بكل علمية ومصداقية سلبا أو إيجابا عن الفيديو. خلونا نتابع الفيديو مع بعض. درت انت درت حمي عارف لا. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بيان. اليوم فيديو بعنوان حامي على روحك. المهم خوتي، اليوم دخلنا مي 11 كما مكتوب لك. انت تجيك في عندك طبعا سوف أسرع الفيديو. مبذول هنا مشكل. هذا هنا بعد ما حطينا فات سيركويت شا لا والله هنا سنين من جايك درت حمي عارف لا. إن شاء الله سوف نرد على الفيديو بطريقة علمية ممنهجة بغض النظر عن الفني واستهزائه، وهذه تربية ترجع له. وطريقة تقديم الفيديو بطريقة استهزائية ساخرة، نحن نترفع عن هذه الأمور، ولكن نحن كالعادة نرد بطريقة علمية حقيقية لنثبت العلم أنه أهم من الحفظ والتجربة. كما هو الأخ الفني يده جيدة بالرفع والتركيب، ولكن لا يوجد عنده رصيد من المعلومات العلمية. كما نشاهد الأخ قدم له جهاز مي 11، الجهاز عطله فاصل لا يعمل، فقام بتوصيل الجهاز على أداة أمير تول. فقامت أداة أمير تول بإعطائه مشكلة بآي سيهات الباور اللي تتمثل بأربع آي سيهات، ومشكلة بخط الفي بات سنسور المرتبط بهذه الآي سيهات. فقام الفني كما ذكر بقيام كما هو أظهر لنا هنا. نلاحظ آثار شغل على الآي سيهات، بغض النظر هو قال أنها سليمة، أنا أشك بهذا الأمر، ولكن اتجه إلى عملية ريبولينج للمعالج. وهو تواصل معنا أيضا على جروب الدعم، وقلنا له أن العطل بآي سيهات الباور أو ببروتوكول التخاطب، فهو قام برفع المعالج وخرج بفيديو عنوانه حامي على روحك، الأداة نصب واحتيال، بشكل ساخر. فنحن نتقبل جميع الأنواع النقد، بالعكس لو في عنا خطأ نحن بنحسنه، بناخذ المنيح من الفيديو وبنكب العاطل. طبعا العاطل هو ترجع لتربيته الفني وتربيته هذه اللي تربى عليه. فطرح فيديو ساخر بمعنى حامي على روحك. هو فقط قام بعملية ريبولينج للمعالج، وبعد عملية الريبولينج قام بتشغيل الجهاز فاشتغل، وقال أن الأداة نتائجها غير صحيحة وعملية الريبولينج كافية لتشغيل الجهاز. وإن شاء الله سوف نرد بالعلم والمعلومة دون عواطف ودراما عن الفيديو ونثبت التجارب الناجحة للأداة. سوف نقدم لكم شرح سريع عن آلية العمل لبروتوكول SBMI. أولا، أي جهاز أندرويد من الأجهزة الحديثة له منظومتان عمل: منظومة قبل التشغيل ومنظومة بعد الضغط على زر الباور. كما نلاحظ أنه نحن أول ما نضع بطارية بالجهاز فبيخرج عنا فولت في بات في بي اتش باختلاف المسمى للمعالج، وخط الباور اون على كبسة الباور باختلاف قيمة الفولت. طبعا هذا الشرح المختصر عن الدائرة وليس المتعمق. وبعدها عند الضغط على زر الباور يقوم الاي سي بعمل ريسيت لبروتوكول SBMI الخاص بالاي سي هات المتصلة على المسار عن طريق البروتوكول، وبعدها خروج فولتيات البك والال دي او، وبعدها يخرج التردد، وبعدها تخرج نقطة البي اس هولد، وهنا يدخل الجهاز بوضع الاي دي ال لو كانت الذاكرة تم ازالتها. اما اذا كانت الذاكرة موجودة والسوفت وير سليم يبدأ تسلسل اقلاع السوفت وير. الأداة تبدأ من هذه المرحلة، من بعد مرحلة البي اس هولد. فهنا
إما الجهاز يقلع أو لا يقلع. هلأ سبب الإقلاع وعدمه له مسببات كثيرة ضمن مجال فحص الأداة، وأهم هذه الأسباب هو بروتوكول ال SBMI. لو لاحظنا هذا الجهاز اللي كان مع الفني، لو ذهبنا إلى دائرة الباور سوف نكتب SBMI، لنلاحظ اتصال بروتوكول ال SBMI بهذا رقم هذه الاي سي اللي هي البي ام ار 7358. سوف نذهب الى الفيديو الخاص بالفني لنلاحظ اليوم فيديو بعنوان حامي على روحك. المهم خوتي ان هنالك فشل باتصال بهذه الاي سي بي ام ار 73A. فعلا هناك فشل باتصال بروتوكول اس بي ام اي بهذه الاي سيات، وفعلا ان الاداة كلامها صحيح وان الفني لا يفقه من القول شيئا، وهو زي ما قلنا انه فني حافظ مش فاهم. فعلا الاداة صحيح تحديدها للعطل، وان يوجد فصل ببروتوكول اس بي ام اي، اما المتهم اي سي هات الباور او المعالج. فانا هنا كفني صيانة انا الذي يجب ان استلم زمام الامور وتحديد العطل بشكل صحيح ودقيق. وفعلا هو اتجه بشكل حفظي لعملية ريبولينج بسبب الأعطال الشائعة، وقام بعملية ريبولينج، وفعلا تم أن الفصل يأتي من المعالج، وهنا ضرب ضربته أنه عمل ريبولينج وأقلع مع الجهاز وقال أن الأداة مخطئة، ولكن الأداة صحيحة كل الصحة بالتحديد العلمي وليس الحفظي للمعلومة. وكما نشاهد هذه نقطة ال SBMI، لو أخذناها من هنا وذهبنا إلى البيت ماب وضغطنا على البروتوكول لنلاحظ أن البروتوكول يخرج من المعالج ويذهب إلى IC 2-3 ويتخاطب مع هذه الاي سيات عن طريقه للمعالج ليحدد لك الاي سيات التالفة على المسار. وفعلا تم تشخيص المشكلة بالمعالج نفسه انه فيه خلل بقطع ببعض الاتصالات ما بين الاي سيات مع بعضها البعض. وهنا ارجح ان المشكلة اما خلل بالمعالج كبروتوكول SBMI او خلل بالاي سيات. طبعا هنا الامر مبهم، ولان الفني قال انه عمل ريبولينج، وانا اشك بهذا الامر، لانه مثل ما نلاحظ ان الجهاز متعرض لسوائل بشكل شديد. انا لست بتحليل عمل الفني لاني كنت معه اثناء الاصلاح، ولكن اني افترض على هو النظرة العينية للبورد. كما نشاهد ان الجهاز عليه اثار سوائل وشغل. طبعا بالنهاية تقرير الاداة 100% صحيح، وهذا الفني هو عبارة عن شخص يستهزئ فقط بدون فهم أو معلومة. وسوف نترككم مع الشرح العلمي والصحيح لبروتوكول SBMI والتجربة علمية على الأداة. تابعوا معنا تكملة الفيديو. السلام عليكم. اليوم عنا تجربة بدنا نقوم فيها على أداة أمير تول. طبعا مثل ما بنعرف إنه المعالجات الكوالكوم الحديثة من SDM 450 فما فوق صار في بروتوكول خاص للتخاطب مع ايسيات الباور مع بعضها البعض. هذا البروتوكول يدعى بالاس بي ام اي. هذا البروتوكول هو متصل من المعالج الى ايسيات الباور مع تعددها. يعني في بعض الاجهزه ايسيات الباور ممكن تجي بنوعين، ممكن تجي باور وشحن مدمجين مع بعض، او شحن منفصل وباور منفصل وباور منفصل، هو على تعدد اي سيات الباور. او مثل حالة جهازنا عنا اي سي باور مساعد اللي هو شحن منفصل، مثل ما شايفين هون اي سي شحن منفصل، يعني هنا بسموه سوبرفايزر اي سي. وعندنا شحن سريع منفصل، هون شحن عادي وهذا الشحن السريع. وعندنا اي سي باور، طبعا بسبب الشيلد هون في اي سي باور اخر. طب هي الاي سيات كيف بتنسق؟
هي الايسيات بتنسق عمليتها عن طريق بروتوكول يدعى بالاس بي ام اي. طبعا تابعوا الشرح اللابتوب رح اوضح لكم كيف. هذا بروتوكول اس بي ام اي يتم توصيله ما بين هذه اي سي وهذا الاي سي وهذا الاي سي وربطهم بالمعالج. فالاداة لما نحن بنوصل عليها بتقرأ لنا البروتوكول الخاص بالاس بي ام اي. يعني اليوم الاداة لما بتقول لك اي سي الباور سليم، هو سليم كبروتوكول تخاطب، هي فعلا بتعمل تيست باور بروتوكول بس، يعني هالاي سي موجودة على المسار ام لا. فهي ميزة كتير جيدة انه انا اليوم عندي جهاز بدي تست الباورات تبعه راكبين صح ولا لا، فانا بقوم بعملية قراءة لايسيات الباور من خطوط التي اكس والار اكس من هي النقطة عن طريق المعالج، بيقرأ الايسيات المتصلة على المسار. طيب بحال المعالج قال لك انه في فشل بالايسيات، مين المتهم بيكون؟ المتهم هون اما الاي سي او المسار هو بروتوكول اس بي ام اي اللي انا بتست فيه مع المعالج. يعني ممكن اما تكون الاي سي فعلا مو راكبه، او اذا انا لقيت الاي سي سليمه ولقيت تيست بوينت خاصه بالاي سي وما لقيت ممانعه على المسار، فممكن يكون خلل اما بالاي سي او بالمسار الممتد للمعالج. فهون نحن هو يعني مثل بروتوكول ار اف اف اي الاس بي ام اي، في اكثر من اي سي على المسار، فممكن الممانعه ما تكون تبع هي الاي سي، المسار الممتد. ولكن اليوم نحن ممكن نقابل مثلا تقول لك انه باور فيل. كلمه باور فيل تحتمل شقين، اما الاي سي تالف او الخط اللي واصل تحت المعالج في قطع. فهون اما بحتاج لعمليه ريبولينج للمعالج، وطبعا بمثل حاله هذا جهازنا انا شايل الاي سي منه. هلا رح نشوف كيف الاداة رح تكتشف انه في اي سي مفقودة بسبب نحن فقدنا الاس بي ام اي تخاطبه مع المعالج. هي اول نقطة. ثاني نقطة، ممكن الاداة تعطيك فيل باي سيات الباور. يعني هذا الفني اللي بيطلع له فيل باي سيات الباور فعلا بيكون اما في قطع بخطوط المعالج او في اي سي على المسار فاصل لسبب من الاسباب. فهي ميزة كتير جيدة وقوية بأداة أمير تول لمعالجات كوالكوم. طيب هلا نحن التجربة اللي حنعملها، أنا قمت بإزالة أي سي الشحن حنقول أو الباور المساعد. طبعا هي التجربة بتنفع لهذا الجهاز لأنه هي أي سي فقط مسؤولة عن شحن، يعني ما فيها خطوط باك، يعني ما بتغذي المعالج بخطوط باك. فأنا قادر أعمل هي التجربة. في بعض الأي سيات ما فيك تعمل هي التجربة. ليه؟ لأنه بيكون في قدامها ملفات، هاي الملفات مسؤولة عن تغذية المعالج، فأنت ما فيك تعوض هاي الفولتيات كلها. أما هذا الجهاز هي اي سي منفصل فقط مسؤول عن وظائف الشحن وبعض وظائف التشغيل بالجهاز. وفي اي سيات باور بيستلموا في بي اتش من هاي الاي سي، بتخرج في بي اتش على طرفين الملف او باك بوست، فبتغذي هدول اي سيتين وبيطلع التردد والمعالج بيشتغل، ولكن ما بيقلع الجهاز، يعني بس بيخرج هون فولت. نحن بنقدر نتست ليش الجهاز ما اقلع، لانه اكيد حيقلنا انه في اي سي مفقوده معنا، او بحال كانت الاي سي مو راكبه صح بيقول لك انه في اي سي على المسار وبيعطيك رقم الاي سي اللي هي فاصله. طيب هلا اللي نحن حنقوم فيه بالتجربه هو كالتالي، رح نقوم بسحب فولت مباشر من الفي بات لنغذي فيه الفي بي اتش، لنغذي فيه اي سيات الباور الموجودين ليقوموا بخرج الباك والال دي او لتغذيه المعالج، ليطلع عندي فولت على نقطه الار اكس بالنسبه للاداه لاقدر احدد لك العطل. طيب التجربه رح نقوم اول شيء بيجي هذا السلك توصيل، رح نربط السلك، ربطناه هون، ورح نقوم بربطه على الفي بي اتش بشكل مباشر. هلا رح نمسك الجهاز البورد ونحطه بالشاسي.
هلا هيك تغذى الفي بي اتش بشكل مباشر بفولت البطارية. نحن كيف نقدر نعرف؟ هون نحن بعد ما ربطنا الخطوط، شوف اخي الكريم، رح نقوم بقياس فولت. لاحظ فولت قيمته منخفضة. هلا رح اضغط، لاحظ انه الجهاز اقلع. طبعا هون الجهاز بيقلع ولكن ما بكفي اقلاع، شعار اول وبيثبت. السبب لاحظ لانه ما في خطوط الفولت سنسور غير متصلين، فانت هيك مشغل الدوائر بشكل دايركت، يعني بس هو بوكو وبضل ثابت على الشعار، ما بكفي اقلاع. طيب هذا دليل انه هلا نحن حنشوف كيف الاداة رح تحدد لك انه اي سي موجودة ام لا. وهي كثير ميزة جيدة بالاداة، لانه شايف يعني ممكن يكون لما انت تركب الاي سي ممكن يكون طرف من اطراف الارجل الاس بي ام اي غير متصل، ولكن الفي بي اتش كارجل متصلة، فالجهاز بيقلع شعار. فهي ميزة من ميزات الاداة. يعني انه اليوم في كثير اعطال الاداة بتحددها. انا اليوم بدأت بسلسلة هالشروحات لنشوف وظيفة من وظائف الاداة. يعني كيف؟ يعني مثلا ممكن الجهاز يكون عندي انا ركبت اي سي، فهي الاي سي كان في طرف للصدفة من الاس بي ام اي مو راكب بشكل صحيح، فانت هون بس رجل الفي بي اتش متصلة مثل ما احنا شايفين، نحن ساحبين سلك من كونكتر البطارية دايركت على الفي بي اتش، فالجهاز مقلع ولكن بيعلق شعار اول. ليه؟ اول شيء بروتوكول اس بي ام اي مو متصل ليخبر المعالج بحالة خطوط الحساس البطارية، فبضل معلق عندك شعار اول. فهي ميزة من ميزات الاداة، لانه هذا يعتبر عطل تعليق شعار اول، وهذا من اعطال اللي نعتبر اعطال ممكن بالنسبة الفني ما بيقدر يحددها. طب كيف بده يشتغل هون بقى الفني؟ بده يجي للطرق التقليديه اللي هي مبنيه على الحفظ، انه يرفع كل الاي سي هات بالبورد ريبولينج ويرجع، يا بيشتغل يا لا. هون في احتمالات، وهون بقى يعني في عندك شغله اسمها المهاره اليدويه. بينما انت بالاداه خلص عرفان عطلك وين. انت اليوم لما تشتغل على ارضيه صلبه غير لما تشتغل على مبدا احتمال، والاحتمالات مبادئها كثيره، ممكن ايه وممكن لا. فهون انا اكيد طلع عندي فولت على هي النقطه، رح اقوم بربط خطوط التخاطب الخاصة بالأداة. طبعا هي نقلة جدا نوعية بأداة أميرتول، هي الأداة الوحيدة اللي بتفحص بروتوكول الاس بي ام اي من دون الحاجة لراسم إشارة، لأنه نحن بنعرف في رواسم إشارة خاصة لتحلل بروتوكول الميبي الخاص ببروتوكول اس بي ام اي اللي هو تخاطب ايسيات الباور للمعالجات الحديثة الخاصة بكوالكوم. هلا أنا شو عملت؟ الخطوات كالتالي. أنا قمت بسحب خط من الفي بات الى الفي بي اتش بشكل مباشر، فنحن تخطينا منظومه الاي سي. الجهاز اقلع معنا مثل ما بنلاحظ شعار اول، وهذا عطل من اعطال الريستارت او اعطال تعليق شعار اول يدعى به، لانه الجهاز بروتوكول اس بي ام اي فاصل، فالمعالج ما عم يقدر يحدد حاله الجهاز، هو بس عباره انه واصل فولت لهدول الاي سيات فخرج التردد والبك والال دي او، فالمعالج اقلع، فبالنسبه للجهاز واقف شعار اول. وكثير بتصير معنا هي الحاله. طبعا بحل الفني هو بغير معرفه انه بيعمل ريبولينج لاي سي الشحن، دائما تتاثر بالحراره، تفصل خطوط اس بي ام اي، بخلي الجهاز يعلق شعار اول. يعني تخيلوا يا شباب كم حاله لوقوف الجهاز شعار اول، حالات لا تعد ولا تحصى. ومن يومين انا طرحت فيديو ايضا على توقف الجهاز شعار اول. فبروتوكول اس بي ام اي مهم. فنحن لما يصير عندنا خلل بهذا البروتوكول اما بيكون المتهم هو المعالج او الاي سي. طبعا اذا كان الجهاز ما عليه اثار شغل فنحن بنتهم المعالج، فهو عمليه ريبولينج لانه في قطع بروتوكول تحته حيطلع لك فيل، فانت بتقوم عمليه ريبولينج للمعالج. كانت الامور تمام غير تمام، قمت بعمل ريبولينج لاي سيات، فالاداء ناجحه 100% بحال عطتك خلل باي سيات الباور. حننتقل معكم على الكمبيوتر لنشوف باقي التفاصيل. طبعا هون نحن معنا هذا الجهاز. كيفية استخدام الصحيحة للأداة، أول شيء نحن واصلين خط هو تي اكس على البورد، بالنسبة إن ار اكس على ار اكس الأداة، يعني هون ار اكس هون تي اكس، فنحن الصور الجاهزة عندنا بالأداة معدلينها، يعني ار اكس على ار اكس الأداة وخط الأرضي. في بعض الأجهزة بتحتاج توصل الخطين،
فيعني دائما المحبذ انه نوصل الخطين، نوصل الخطين المحبذ، يعني انه نحن نوصل الخطين مع بعض. هون بنفتح الأداة وبنتجه على خانة التستنج. بعدها بنختار من مود كونكشن سيتنجز، بنختار الوضع الخاص بالاتصال اللي هو كوالكوم ميثود 1، وبعدها بنضغط على خيار جنرال تيست. هلا هون نحن بالجهاز بنكون عم نضغط على زر الباور بشكل مطول تقريبا 20 30 ثانية، بعدين بنرفع ايدنا. بعد ما نضغط حتى نرسل البيانات للسيرفر حيرجع رد من السيرفر. هون السيرفر قرأ الاي ديات من المعالج الاي سيات، وبعدين اعطاك التستنج لايف لوج ليقول لك انه في فشل باي سي الشحن. وطبعا نحن بهي العمليه بنكون فقدنا خطوط الاي سنس وليس الفي سنس. الاي سنس وجدنا انه قيمه البطاريه اصبحت نول. بالعاده الاداه بتجيب لك قيمه البطاريه، هون لا، اصبحت قيمه البطاريه نول، دليل على وجود خلل بخطوط الاي سنس اللي هو عدم وجود اي سي الشحن. طبعا هون نحن مثل ما بنلاحظ على بروتوكول اس بي ام اي بنلاحظ كيف انه خارج من المعالج على اي سي 2 3 عن طريق خطوط داتا وكلوك، بيربط اي سيات الباور ببعضها البعض، وعلى هذا الاساس المعالج هو اللي بيقرا الاي سيات. فدوما اذا بيحصل خلل بهي البروتوكولات نحن نتهم معالج بعدين اي سيات.